Ladies and gentlemen، نقدم لكم احسن ممثل تونسي عام 2017، كمال التواتي. مسح مريم الدباغ بالبرنامج، شنو تحب تقول عليه؟ وصرانا زايدة. اصحابي نتاعي اللي خدمت معاهم الكل هما حاضرين presque يوميا في ذهني، في الوجدان نتاعي وفي قلبي. الطب الشرعي. تقتل. بوسطة. بوسة. برغل. هذه بتعرف برغل هذه؟ رد بالك. ها؟ حق لسه كله. كمال تواتي عنده صحاب والا لا في الميدان الفني؟ لا لا، توا لا. تحبني ولا تحبنيش؟ نحبك على شنو؟ عملت عركات خفاف هكا في الحومه هكا مع الخمسة كعيبات. ساعدي نساعد الجميع، ساسوكي قوته. وصلنا للمستوى هذا. سي كمال، عشت الفقر ولا؟ مريت بتجارب قاسية برشا. وينك انت وقت البرد كلاني؟ وينك وقت البرد كلاني؟ وقت ما سمعت كلاني. معجبات هي عندي، شنو عندي؟ سفيان الشعري زاد الله يرحمه، ممتع، عدينا اوقات انا وياه سفيان بالحق متاع امتاع. وانا.